ما له دخل. السلام عليكم يا شباب ورحمة الله وبركاته، معكم حسون من قناة حسون بن رجعنا واليوم عندنا لعبة مسابقة العدوى لأول مرة. راح نشوفها. شوف شنو وضعيته. Let's go. جوك ما احس كله واحد مكبر جوا. حط like كل ما مشترك، يعني فن ابداع. فعل زر الجرس، اهم شيء يصلك كل شيء جديد. والله العظيم مكبر كمبره يعني تركي ما مسوي. اخر شيء سنة اثنين، يا اخي اطلع، يا اخي اطلع، رحمة الله اطلع. اخيرا. طبعا هذا بي نسد المايك. المايك. طبعا هذا بي 3 راوندات. ال round الاول يا انت زومبي يا انت مدافع، ويعطوك M4 و AK سلاحين وشاجور هذا ب60 واخرو خرب. لا انا مدافع. ذولاك الزومبية، الزومبية فهذا يصعد. اوه صار 7، صار 7، صار 7. لا حولني زومبي، لا حولني زومبي. هذول ايش تحاولوا يقهرون، مو كانوا عندهم M4 هسه صاروا سيوف. هذيك الجرعة بس ما هذا فعلا أسوي. توقف شي ما مات ولحته. لا قتلني. انتهى ال round الاول. انا اقول لك 3 ثواني حتى الجولة التالية. Round 2. انا صعدان هنا، لا وحدي. يلا بدونا. لا زومبي خرب. طلع سلاحك. يا خرب، شلون جاي تفلت؟ خرب خرب بالبنك، شلون جاي يفلت؟ شوف ذولي. تعال حولوه. راح يصير بطيء يا ولد. هلا الشيء مو حلو يصير فيها بطيء. بس شلون راح نظل قاتلين هنا؟ مشكولهم يخوف. اي جاهم السبع اللي ما يخاف ابد. لا والله ما اروح ما اروح ما اروح. لا والله روح. روح حوله. ولا صاروا قاهرين بعد شي حولوه. والله لو مو قاهرين اليوم. دمي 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 دمي. نزلت توني ذولي أصدقائي. شوفنا كلها على الجست. ايه كتلة كتلة مدمر. هذا هتلر، ما هتلر وش المدمر، بس المدمر جاي يشتبك. اي كتلة. اي اوه حصل 2 كل. صار هذا البوس كبير ملك الزومبي. يلا اقتل يا حظي اقتل. يلا عندهم هذا الوقت، اذا خلص يتجاوز اكثر نقاط وما يفوزون. انتوا خلوا هنا قاضيها بالجايد. يلا يلا. الزومبي لا والله المدافع 800 نقطة. هذا آخر round، round 3، هذا آخر game. نشوف ايش راح يصير بيه. زومبي مدافع يصير هنا واحد وحيدا فريدا. واحد هنا على ما تخاف زومبي، وإذا خاف مدافع ما يندلون الزومبية. شوف الرمي. اوه قتلت واحد، قتلت واحد. ما اريد اموت، ما اريد اموت، ما اريد اموت. لا حاولوني زومبي ذول. لا مو بقى شوية اللي قاهروني اول. لا لا ما لحته فعل خاصية. ابلع ابلع ابلع. ابلع. ذاك واحد قتلوه. هذا ابلع ابلع خرب. ابلع ابلع ابلع. وانا هو هذا اخر واحد. تعالوا فيكم شيتوا علي جاي تدوروا لي علاجات ما شنو، بس انا جاي اشيت. ايه لحت الضربة. لا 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 كلش مدمج مدمج. لا هذول اثنين طلعوا بعاد الخاص. خافوا جماعتنا. زومبي فزنا احنا. شوف انا يا مرتبة بيهم. ولا مرتبة، أنا المرتبة السابعة. الله يطيح حظك. يلا وإلى هنا قد انتهى مقطع اليوم. لا تنسى اللايك والاشتراك وفعل زر الجرس حتى يوصلك ما هو جديد. وبس، مع السلامة. Peace out.